أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وافرة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة أئذا كنا عظاما نخرة वाह को मोटा करें. أئذا كنا عظاما نخرة أإذا كنا عظاما نخرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة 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 فإنما هي زجرة واحدة فإنما هي زجرة واحدة فإنما هي زجرة واحدة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة فإذا هم بالساهرة فإذا هم بالساهرة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى هل أتاك حديث موسى هل أتاك حديث موسى